مثلهم كنت خبى مثلهم يا خالي. كل عن ساعة عندك ما بقى تيجي لعندي انت. ايه فيكم تخبوا. ايزابيلا. ايه baby، ايه baby، ايه. وينك يا ايزابيلا؟ ايه حياتي، هون ناطرتك. شو عم تعملي هون بالمطبخ؟ ناطرتك يا baby. ليكي تلفنوا لي الجيران وقالوا لي انا بس فليت من البيت شافوا ثلاث شباب فاتوا لعندي لهون على البيت وقاعدين بالمطبخ. شو؟ ثلاث شباب بالمطبخ؟ ايه عم يساعدوني بالطبخ، ما هيك يا baby؟ لايمتى؟ لايمتى بدك تخلي الجيران يضحكوا علينا ويستلموك؟ ولو يا حياتي معقول تصدقون؟ لا انا ما معقول صدقهم، بس بدي نبش المطبخ لاتاكد. نبش حياتي نبش. ايه بنبش. ايه نبش. شو شفت انا ما في شي حياتي؟ مزبوط ما في شي، بس دخلين؟ ايه. وشو هالشوالات اللي عندنا بالمطبخ؟ هون؟ هول ايش؟ يخرب ذوقهم هالجيران شو اغبياء. بتعرف شو؟ شافوا شباب الدليفري يلي جابوا هول الشوالات لك هول بعتوا اياهم من الضيعة. دخلين؟ ايه. وهيدا الشوال شو في بقلبه؟ هيدا خروف. ايه خروف، هيدا بعته خيك الكبير من الضيعة لإلنا. خروف؟ خروف. لا شفت شفت ما شفت انا خروف يا الله ما شو مسكين. دخلين؟ ايه. يا ايزابيلا، هيدا شو في الشوال الثاني؟ دجاج، دجاج وديوك بعتهم خيك الثاني من الضيعة. دجاج دجاج. شفت يا baby؟ لكن ايه. وهذا الثالث شو في هذا الخيش؟ ما فتحته، بتعرف شو؟ لانه هيدا بعته ابن عمك ما فتحته. ما فتحته؟ لا بعد ما بعرف شو فيه. بطاطا يا حمار، بطاطا. بطاطا؟ ايه ايه. لكن لك يا ايزابيلا، روحي اسلقي لي بيضتين وشوية بطاطا. يلا. ايه تكرم عينك يا baby.